خوي الحقني، انا بشاربك. ها خيتي شبيك؟ زوجي يريد يقتلني وانا شارده منه. اتخسى اللي ضربك وانا موجود، الا زين شاربه على الحدود. تعالي ناخت لي ويمي. هم شفت بنيه فاتت منا؟ بنيه؟ اصلا بحياتي ما شايف بنيه انا. خويا هاي البنية اذا واحد شافها الى $1000. $1000؟ هاي البنية هنا، والله هنا خاتله، هنا مدنقه. وينها؟ تعال قوم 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 امشي. خش على شواربك. خويا راح اوديها وارجع لك واجيب لك الفلوس. ماشي خويا انتظرك. اصلا انا انقط شرف انقط. والله واقفين فتح العباية. تعال.